والآثار لا زال الآن يعانيها. التغير إذا له أسباب، كما أن للتغير أسباب فإن له مسلك ومجرى يسلكه. عندما تسأل الكتاب والمفسرون ظاهرة التغير كظاهرة إنسانية عن المجرى الذي تتبعه عملية التغير، هل المجتمعات الإنسانية وهي في عملية تغيرها وهي في حركيتها تتجه نحو مرحلة يعني أعلى من التقدم ومن التحضر، أم أن المجتمعات الإنسانية تعيش في فترات تاريخية مستويات من التقدم وفي فترات تاريخية مستويات من التخلف، وهكذا العملية الدورية؟ في هذا السياق نجد أن هناك اتجاهين اثنين يفسران ظاهرة التغير الاجتماعي. أولا الاتجاه يسمى الاتجاه الخطي لينير، الاتجاه الخطي. وش يقول أنصار الاتجاه؟ يقول بأن مسار حركة تغير المجتمعات تسير في خط صاعد، يعني المجتمعات الإنسانية مرت بحالات بدائية وهي الآن تتقدم، ونحن الآن نعيش الحضارة الرقمية، نعيش الحضارة الرقمية. هذا نسميه الاتجاه الخطي وله أنصاره وله يعني مؤيدون. الاتجاه الثاني نسميه الاتجاه الدوري. هذا الاتجاه يرى أن حركة التغير تسير في مسار دوري، يعني نشأة وتطور ثم بعد ذلك أفول وسقوط. نسميه الاتجاه الدوري الذي يفسر ويرى أن حركة المجتمعات هي حركة دورية، دور. البعض يسميها نظرية الدورة التاريخية أو الدورة الحضارية. ونجد مثلا إسهامات بعض الكتاب المعاصرين مثلا مالك بن نبي هو من الناس الذين طوروا الإسهام الخلدوني. نظرية مالك بن نبي مثلا في الحضارة هي نظرية يعني تنتمي إلى ما نسميه الاتجاه الدوري في تفسير حركة تغير المجتمعات الإنسانية. وهذا الشكل هذا اللي أمامكم يفسر لنا الظاهرة، يعني أن المجتمعات الإنسانية تسير بهذا الشكل. عندنا محور الزمن، وعندنا المحور الآخر هو درجة التقدم. نحن نقيسه من خلال المحور الآخر درجة التقدم أو تخلف المجتمعات. فكل المجتمعات وكل حضارة حسب أنصار هذا الاتجاه يعني تسير بشكل دوري. مثلا نحن كمسلمين ننتمي إلى حضارة تسمى الحضارة الإسلامية. الحضارة الإسلامية انطلقت من نقطة صفر. إذا فرضنا مثلا لحظة بعثة النبي صلى الله عليه وسلم هي لحظة بداية نشأة الحضارة الإسلامية، نسميها لحظة صفر. نشوفوا مثلا العرب الجاهلية كيفاش كانوا يعيشوا، ولما جاء الإسلام كيف بدأت تتغير شرائط حياتهم. بعد أن كانوا رعاة تحولوا بعد 80 أو 90 سنة إلى بلاد حضارة، ولا زلنا نحن اليوم نعيش ضمن ما نسميه بقايا حضارة إسلامية، ولكن في مرحلة هي المرحلة الثالثة. إذا المرحلة الأولى اسمها مرحلة النشأة، السؤال اللي كان تمامكم تشوف فيها. المرحلة الثانية هي مرحلة التطور، ثم بعد التطور تأتي مرحلة أخرى هي مرحلة الأفول كما يقول أفلت الشمس، يعني غابت أو تلاشت. ابن خلدون يعتبر من أنصار هذا الاتجاه، وأنصار هذا الاتجاه يرون أن الأنساق الاجتماعية المجتمعات والحضارات تتغير بشكل دائري وتمر بمراحل متعاقبة تشبه في شكلها العام دورة حياة الكائن العضوي كما الإنسان يكون صغير ثم بعد ذلك يمر مرحلة الطفولة ثم يشد عوده ثم بعد ذلك تجي نقطة الانعطاف إلى أن يؤول إلى الشيخوخة ثم بعد ذلك الزواج. إذا نظرية ابن خلدون إذا أردنا أن نوقع نظرية ابن خلدون يمكن نقول بأن نظرية ابن خلدون تنتمي إلى هذا الاتجاه اللي هو سميناه الاتجاه الدوري في تفسير حركة التغير، حركة التاريخ وحركة المجتمعات. نسميه التفسير نسميها أو نصنفها ضمن ما أسميناه بنظرية الدورة التاريخية أو الدورة الحضارية. أي أن ابن خلدون وغيره من أنصار هذا الاتجاه يرون أن التاريخ يسير بشكل دورة متسلسلة، في شكل دورة متسلسلة، أي أن التاريخ دورة وتسلسل. ايش معنى الدورة؟ يعني نشأة تطور سقوط، نشأة تطور سقوط وهكذا دولي. إذا هذا الرسم اللي أمامنا يشكل حلقة في سلسلة لا متناهية، في سلسلة لا متناهية. إذا ابن خلدون إسهامه الذي قدمه لنا وهو يفسر لنا ظاهرة التغير الاجتماعي نسميه مسلك التفسير الدوري.
الذي أكد فيه على أن للتاريخ دورة وتسلسلا. ما هي الظاهرة التي درسها ابن خلدون؟ ابن خلدون عندما بدأ يدرس وحدة التحليل التي ركز عليها هي الدولة. شاف ظاهرة يعني تمر بها منطقة المغرب العربي. ربما الآن يعني في وقتنا بعض التحليل التي قدمها ابن خلدون تجاوز هذا الزمن، لأن الميكانيزمات التي تحكم مجتمعاتنا اليوم تختلف عن الميكانيزمات التي كانت تحكم مجتمع ابن خلدون في وقته. الظاهرة التي درسها هي ظاهرة نشأة وسقوط الدول. نشأة وسقوط الدول. لاحظ وهو يقرأ تاريخ منطقة المغرب العربي ظاهرة متعاقبة، وتساءل وانتقد غيره من الذين سبقوا من المؤرخين، قال لماذا لم ينتبهوا إلى هذه الظاهرة؟ ما هي هذه الظاهرة؟ هي نشأة وسقوط الدول. عندما قرأ تاريخ المنطقة على الأقل منذ فترة ما بعد الإسلامي إلى عصره، شاف أن منطقة المغرب العربي تعاقب على حكمها دول كثيرة. مثلا نتكلموا على الكرونولوجيا تاع الدول التي حكمت منطقة المغرب الإسلامي والمغرب العربي. بعد فترة الإسلامي جاءت فترة أخرى اللي بدأت تتأسس فيها دول. من بين أوائل الدول التي نشأت في منطقة المغرب العربي الدولة الرستمية، وجاءت على أنقاضها الدولة الفاطمية، ثم بعد ذلك سقطت الدولة الفاطمية وتأسست على أنقاضها مجموعة من الدول، الدولة الزيرية في تونس، والدولة الحمادية في الجزائر، والدولة المرابطية في الغرب الجزائري ومنطقة المغرب وموريتانيا. سقطت دولة المرابطين، جاءت دولة الموحدين اللي وحدت جميع هذه المنطقة من شرقها إلى غربها. ثم سقطت دولة الموحدين وتفتت إلى 3 دويلات: الحفصيون في تونس، المرينيون في الجزائر، والمرينيون في المغرب، والزيانيون في تونس. ابن خلدون عاصر الفترة هذه تحت تفكك دولة الموحدين، فعندما وهو كمؤرخ درس تاريخ هذه الدول، لكن تساءل قال لماذا هذا التعاقب في هذه الدول؟ علاش تنشأ دولة ثم بعد ذلك تتطور وتعيش عمر معين ثم بعد ذلك تسقط؟ هل الظاهرة هذه تحصل هكذا أم أن وراءها أسبابا وعللا ينبغي أن نبحث عنها؟ كل المؤرخين الذين سبقوا كانوا يعني ينقلون أخبار هذه الدول وتفاصيلها، ولكن لم يطرحوا مثل هذه التساؤلات. علاش هذه الدول هذه تنشأ وتتطور ثم بعد ذلك تسقط؟ ابن خلدون حاول أن يتتبع وأن يفسر هذه الظاهرة، لذلك ركز في تحليلاته، وننزل مقدمة وهي أهم جزء في كتابه ركز فيها كثيرا على هذه الظاهرة، وحاول أن يقدم إجابات عن هذه الظاهرة المتكررة في تاريخ منطقة المغرب العربي. لماذا تنشأ هذه الدول أو هذه الكيانات السياسية وتتطور وتعيش فترة معينة؟ هو حددها بعمر 3 أجيال، هي 120 سنة. وجد أن غالبية هذه الدول التي نشأت في المنطقة كانت يعني تعمر لمدة 120 سنة أو ما سماه هو 3 أجيال، والجيل هو 40 سنة بعمر الشخص لما يكتمل الإنسان ويوصل لأوج التطور تاعو والتقدم، يعني بنيته العضلية تكون في أوج تطورها، بنيته العقلية أيضا. هذه الظاهرة التي يعني لفتت الانتباه تاعو. احنا الآن يعني دارسين وكمتتبعين فكرة ابن خلدون، لو نحبوا نتساءلوا ما هي الأسئلة الكبرى التي طلق من ابن خلدون وأراد أن يعالجها وقدم حولها يعني بعض الإجابات المهمة، يمكن ونحن نقرأ كتاب ابن خلدون نلخصوا يعني إسهامه، نقول بأنه تمحور حول هذه القضايا الكبرى. لو أردنا أن نمحور إسهامات ابن خلدون نقول بأنه شغلته القضية التالية أو التساؤل التالي. هو ما طرحوش يعني ما صرحش فيه بالتصريح هذا يعني، ولكن عندما نحن نقرأ كتاباته وإسهاماته نشوف بأن هذا هو الشغل الذي يعني أثار اهتمامه. هو لماذا انهارت الحضارة العربية الإسلامية بعد أن بلغت مداها من العظمة والمجد؟ هذه الحضارة الكبرى التي يعني أسست إمبراطوريات كبيرة في عصر ابن خلدون بدأت تنهار، وبدأ يعني بعد ما مات ابن خلدون شوفوا راحت الأندلس، بدأت ظاهرة الاستعمار الحديث إلى غيره. ابن خلدون طرح أو إسهاماته يمكن مصنفها ضمن هذا السؤال الكبير: علاش انهارت الحضارة العربية الإسلامية بعد أن بلغت مداها من القوة والمجد؟ وهذا السؤال يمكن يكون 2 أسئلة كبرى اللي ابن خلدون انشغل بها. هو ما طرحش الأسئلة هذه حرفيا، ما قالش مثلا هذه الأسئلة اللي ذكرتها لنا هنا، ولكن نحن عندما نقرأ كتاباته نجد بأننا يمكن أن نوقع إسهاماته ضمن هذه التساؤلات الكبرى اللي شغلته ولا زالت تشغل المفكرين وكتابين اليوم. يعني ما تبنى مثلا ولا بعض الكتاب المعاصرين
يعني ابرز القضايا التي يطرحونها هي اشكاليه النهضه. علاش احنا كامه كل الامم تقدمت وتطورت بينما لازلنا نحن كامه نعاني التخلف؟ هل يمكن ان نعيد من جديد بناء حضاره كما بنتها المجتمعات كالمجتمع الياباني والمجتمع الامريكي، ام اننا قدر لنا حتما ان نبقى يعني متخلفين؟ اذا الاسئله التي تؤثر الاسلام الخلدوني هي سؤالين التاليين: حضارتنا كيف قامت ولماذا سقطت؟ كيفاش قامت؟ ما هي الشروط التي ولدت فيها الحضاره الاسلاميه؟ وما هي الاسباب التي ادت الى سقوطها؟ بعض الكتاب الذين جاءوا بعد ابن خلدون في عصرنا مثلا زادوا سؤال ثالث، ما اكتفوش فقط بمساءلة الحضاره من زاويتين كيفاش قامت وعلاش سقطت. بالطريقه هذه تصبح عباره عن تحليل لما حصل في التاريخ، ولكن الاهم ما هو كما قال كارل ماركس ليس ان نفسر التاريخ ولكن الاهم هو ان نغير التاريخ. بعض المفكرين الذين جاءوا الان يطرحون تساؤلات: هل يمكن ان نعيد بناءها من جديد؟ هذه الحضاره اللي قامت ما هي الشروط التي قامت فيها؟ لماذا سقطت كحضاره؟ والسؤال الاهم الان الذي نطرحه عندما نحيط علما بالسؤالين السابقين هو لما او كيف نعيد، هل يمكن ان نعيد بناءها وكيف نعيد بناءها؟ ابن خلدون لم يهتم بالسؤال الثالث ولا نلزمه بان يهتم به، لان الظروف التي طبعت عصره كانت ظروف متقلبه سياسيا واجتماعيا، وكانت ظروف كما يسمى مالك بن نبي عصر ما بعد الموحدين. العالم الاسلامي دخل في فتره من التخلف الحضاري والتخلف الثقافي الى غير ذلك. ابن خلدون يعني ربما كما يقول بعض الكتاب كان يعني نبذه لو قسناها الى عصره كانت نبذه غريبه بعض الشيء عن عصره. اذا طرح هذين التساؤلين وكل الاسهامات التي قدمها يعني حاول ان يجيب فيها عن هذين السؤالين، والنص الذي بين ايدينا يؤكد ما ذهبنا اليه. يعني ربما واحد يقول لي ابن خلدون على حساب قراءتي ليه ما طرحش هذه القضايا ونناقشها. عندما نقرا ابن خلدون بعمق ونقرا بعض النصوص نلحظ بان ابن خلدون حتى وهو لم يصرح بمثل هذه الاسئله الا انه في العمق كان يجيب عن مثل هذه الاسئله. يقول: واما لهذا العهد اللي هو العهد الفتره اللي عاش هو اخر المئه الثامنه. ابن خلدون ولد في سنه 1332 وتوفى في 1406. كي نقربوها بالهجري تولي 808 هجري. اذا اخر المئه الثامنه. ماذا يقول؟ فقد انقلبت أحوال المغرب الذي نحن شاهدوه وتبدلت بالجملة، واعتاض من أجيال البربر أهله على القدم بما طرأ من لدن المئة الخامسة من أجيال العرب. يتحدثون عن الهجرة الهلالية التي سلطت منطقة شمال إفريقيا. هذا إلى ما نزل بالعمران شرقا وغربا في منتصف هذه المئة من الطاعون الجارف. الطاعون أصاب منطقة شمال إفريقيا وبلاد الشرق في تلك الفترة، ويعني مات فيه خلق كثير من الناس، الذي تحيف الأمم وذهب بأهل الجيل وطوى كثير من محاسن العمران ومحاها، وجاء للدول على حين هرمها وبلوغ الغاية من مداها، فقلص من ظلالها وأوهن من سلطانها. يتحدث عن نتائج: وانتقض عمران الأرض فخربت الأمصار والمصانع ودرست السبل والمعالم وضعفت الدول والقبائل. زيد يقول هنا: وكأني بالمشرق قد نزل به مثل ما نزل بالمغرب، لكن على نسبته ومقدار عمرانه، وكأنما نادى لسان الكون في العالم بالخضوع والانقباض فبادر الإجابة. يعني كان يتحدث عن ظاهرة لا تخص فقط منطقة المغرب العربي، وليست أسبابها راجعة إلى ربما كما يبدو للقارئ إلى الطاعون هذا الذي أصاب هذه المنطقة في تلك الفترة. عندما نقرأ: فقد انقلبت أحوال المغرب، يعني الجهة الغربية من العالم الإسلامي. زيد يقول: وكأني بالمشرق قد نزل به مثل ما نزل بالمغرب. عندما نستقرأ ونتعمق في هذا النص فكأنه يتحدث عن ظاهرة كبرى اللي هي ظاهرة التخلف الذي أخنى على العالم الإسلامي في تلك المرحلة، فكأنه يسألها ويطرح هذه الأسئلة ويبحث لها عن إجابات. حقيقة هو لم يستخدم مصطلح الحضارة كما استخدمه مالك بن نبي يعني فيما بعد، وإنما اهتم بأحد منتوجات الحضارة اللي هي الدولة. فمثلا أنا في الحضارة الإسلامية نشأت عشرات الدول وسقطت. يعني مصطلح عصره كما يقول مالك بن نبي لم يتيح له أن يتحدث عن الظاهرة في كليته، هي ظاهرة السقوط الميلاد والسقوط الحضاري، استعار عليه ببعض المفاهيم التي كانت مستخدمة في عصره مفهومه الدولة. ولكن عموما عندما نقرأ إسلام القديم نشوف كأنه يعالج لنا هذه الظاهرة الكبرى اللي هي ظاهرة عبر عنها السؤال التالي: حضارتنا علاش لماذا سقطت؟ إذا ابن خلدون الهدف تاعو كان
نقد انحطاط المجتمعات العربية ومحاولة